والله السخانه قتلتنا الصيف السنة اقسم بالله. بحر يحب فلوس، مروحة ما تعمل حتى شيء، معناها مروحة عبارة معناها مش هي قاطعه في حتى شيء. مرميد ولا مرميد، مشيت تتعذبي تتحرقوا صغار ومشي ويجا مصروف الخزاوي قداش maximum 100,000 ما تعملك شيء 50، انت تو هزي 10,000 العطار وارجعي بهم ما تشري لك حتى شيء. اللي يسبب المشاكل كلها المعيشة، راه اكثر من 3 سنين مشيش بحر جنة لوليداتي. الصيفه يحب فلوس، يحب اللي عنده باكو. تنجم تخبي تو انت كي تاخذي باش تاكلي في كرشك وتخلصي ماء والضوء راكي بالكدا. شنو مشكلتك؟ والله السخانه قتلتنا الصيف السنة اقسم بالله، جبيله تعدى سخون ياسر. مشكلتك السخانه؟ السخانه اقسم ما لقيناش حتى حل. بحر يحب فلوس، فهمت؟ مروحة ما تعمل حتى شيء، معناها مروحة عبارة معناها مش هي قاطعه في حتى شيء. صغار معناها ما يمشوش للبحر، يلزمهم فلوس، ميزانية. شكون يقول لك نجم نمشي للبحر ما مش برشا فلوس، يعني حويجه بسيطة وكها ونمشوا. مرميد ولا مرميد، مشيت تتعذبي تتحرقوا صغار ومشي ويجا مصروف الخزاوي قداش maximum 100,000 ما تعملك شيء 50، انت تو هزي 10,000 العطار وارجعي بهم ما تشري لك حتى شيء، فهمت؟ حتى المعيشة غلت. اللي يسبب المشاكل كلها المعيشة راه، فهمت؟ معيشة، قلت معيشة ماشي غالية، واحد نجم يفضل يعمل حاجة لولاده يفرهدهم يهزهم يجيبهم، تو تخزي لروحك تقولي كلمة كلمة. يعني واحد حتى البحر ما عادش خالط عليه. اختي والله ما عاد تنجمي تخلتي والله. مشيتيش بحر؟ والله لا مشيت، تو عندي بضحك ولعبه اكثر من 3 سنين مشيتش بحر جملة لوليداتي. بالرغم تعيش في تونس؟ نعيش في تونس، مش بعيدة برشا، عمرها الاعلى مش بعيدة برشا. اما انا غال هم يمشيو مع خالهم مع بنات خالاتهم، اما كعائله انا وراجل صغير ما مشيتش. شو تعمل انت اليوم في؟ هبطت زدت بنتي للطبيب نعدي على بنيتي ومروحه. شبيها البنية لاباس؟ لا ça va، عندها شوية يعني قلق سخانه من الطقس. الطقس يعني؟ الطقس، مرض طفل تو البنية من الطقس. يعني الصيف يتعب اكثر من الشتاء؟ لا لا، شتاء رحمه، شتاء رحمه، شتاء رحمه. الصيف يحب فلوس، يحب اللي عنده باكو، يلزمك تخدم في الشتاء باش تلمي للصيف، ومع وقتنا تويك ما تنجميش تلمي حتى شيء للصيف. خاطر ما تنجميش تخبي، تنجمي تخبي تو انت كي تاخذي باش تاكلي في كرشك وتخلصي ماء والضوء راكي بالكدا. تخدم انت؟ نخدم اي خياطة. والله السخانه قتلتنا الصيف السنة اقسم بالله. بحر يحب فلوس، مروحة ما تعمل حتى شيء، معناها مروحة عبارة معناها مش هي قاطعه في حتى شيء. مرميد ولا مرميد، مشيت تتعذبي تتحرقوا صغار ومشي ويجا مصروف الخزاوي قداش maximum 100,000 ما تعملك شيء 50، انت تو هزي 10,000 العطار وارجعي بهم ما تشري لك حتى شيء. اللي يسبب المشاكل كلها المعيشة راه، اكثر من 3 سنين مشيش بحر جملة لوليداتي. الصيفه يحب فلوس، يحب اللي عنده باكو. تنجم تخبي تو انت كي تاخذي باش تاكلي في كرشك وتخلصي ماء والضوء راكي بالكدا. والله السخانه قتلتنا الصيف السنة اقسم بالله. بحر يحب فلوس، مروحة ما تعمل حتى شيء، معناها مروحة عبارة معناها مش هي قاطعه في حتى شيء. مرميد ولا مرميد، مشيت تتعذبي تتحرقوا صغار ومشي ويجا مصروف الخزاوي قداش maximum 100,000 ما تعملك شيء 50، انت تو هزي 10,000 العطار وارجعي بهم ما تشري لك حتى شيء. اللي يسبب المشاكل كلها المعيشة راه، اكثر من 3 سنين مشيش بحر جملة لوليداتي. الصيفه يحب فلوس، يحب اللي عنده باكو. تنجم تخبي تو انت كي تاخذي باش تاكلي في كرشك وتخلصي ماء والضوء راكي بالكدا.